اهلا وسهلا فيكم متابعينا لقناه هومز اند بيوند. اليوم نحن حنبلش بسلسله شهريه حنتعمق فيها بالداخل التركي ونحكي فيها عن كثير تفاصيل بتهمكم ان شاء الله. تابعونا. اليوم حلقتنا حتكون عن قطاع الانشاءات بتركيا. يعد قطاع الانشاءات هو اهم الركائز الاقتصاديه بالعالم. كنا من زمان الأبنية هي عبارة عن أبنية سكنية عادية، مع التطور وزيادة المنافسة صارت أبنية عن أبنية بتتميز بكثير شغلات، من المرافق العامة ومن الأبنية الصديقة للبيئة ومن الأبنية الذكية. نظام الأبنية الخضراء أو النظام الأبنية الصديقة للبيئة اللي هو نظام بيعمل على تخفيض الاستهلاك بشكل عام بنسبة ل 10 ل 20%، وبأفضل حالاته ممكن حتى يخفض لنسبة 40%. طبعا بمشروعنا كرمان ساكورا تم استخدام هذا النظام من خلال تجميع مياه الأمطار وإعادة استخدامها في المشروع، بالإضافة لنظام ألواح الطاقة الشمسية اللي حتى تعطي كهرباء للمشروع واللاندسكيب والمساحات الخضراء في المشروع، بالإضافة لنظام شحن السيارات الكهربائية. طبعا شركات الإنشاءات متعددة بتركيا، في شركات لمع اسمها بسبب المشاريع اللي قدمتها هي شركة الإنشاءات. طبعا المشاريع بتختلف من مشروع لمشروع، في مشاريع بتركز على الكونسبت العائلي والخدمات العائلية، وفي مشاريع بتركز على الاستثمار بتركيا، وفي مشاريع بتركز على الموقع الاستراتيجي بتركيا. للمهتمين بشراء عقار قيد الإنشاء بتركيا كثير مهم إنه يعرف تاريخ شركة الإنشاءات اللي عم يتعامل معها، تاريخها قبل، هل كانت هي الشركة تلتزم بتسليم المشاريع بالوقت اللي محددته بالعقد؟ هل هي الشركة ملتزمة حتى بالمواصفات الفنية اللي بتقدمها بداية العقد؟ هذا كثير مهم انه العميل ينتبه له. الالتزام الدقيق بمواعيد تسليم المشاريع هو اهم الميزات اللي بتتميز فيها الشركات الانشائيه ذات السمعه الطيبه. اليوم نحن مع الاستاذ عباده، واستاذ عباده حيشرحنا عن عمليه البناء. اهلا وسهلا. اهلا استاذ عباده، اهلا وسهلا فيك. طبعا بالنسبه للبناء بتركيا في عندنا ضوابط وشروط معينه نحن لازم نعتمدها في حال انا قررت اني ابني مشروع او بيت على ارض معينه. تمام. لانه بالنهايه مو اي ارض صالحه للعمار. صح. طبعا اي ارض انا بدي اعمل عليها مشروع او بناء لحتى احسن ابدا بعمليه البناء لازم احصل على رخصه الاسكان. رخصه الاسكان بقدر احصل عليها من البلديات تابعه لهي الارض، يعني الارض تابعه لبلديه معينه، من البلديه فيني اطلع رخصه الاسكان فيها. تمام. طبعا في حال هي الارض كانت خارج اسطنبول او بالاماكن القرى خلينا نقول، في لها شروط معينه لازم نتبعها لحتى نحسن نحن نبني مشروعنا على هي الارض. تمام. طبعا لكل بناء له عمر افتراضي، هذا العمر بيتاخذ بعده قياسات وعده حسابات. طبعا اهم عامل هو عامل الاهتراء للمبنى. عامل الاهتراء بيتاخذ فيه العوامل الجويه المحيطه بالمبنى اللي هي من الرياح والرطوبه للمنطقه اللي هو موجود فيها المبنى. طبعا العمر الافتراضي بعد دراسات من عده شركات انشائيه باسطنبول بتراوح بين ال60 وال70 سنه. طبعا الحديد هو اهم عنصر بعمليه البناء بالمجمعات السكنيه. طبعا الحديد التركي مشهور بجودته بمتانته. تركيا حتى بتصدر الحديد لجميع دول العالم، يعني حنحكي تركيا مكتفيه بماده الحديد اللي عندها اياها بمخزونها في البلد. النظام الاكثر شيوعا اللي بتستعمله شركات الانشاءات بتركيا هو نظام الخرسانه المسلحه. ليش بيستعملوا خرسانه مسلحه؟ لانه بيحمل عده ايجابيات من الناحيه الاقتصاديه ومن الناحية المتانة بالنسبة لغير أنظمة بيستعملوها. المادة الأساسية المستخدمة بأي عملية بناء هي الخرسانة. الخرسانة كتعريف مبسط بتكون من الرمل والماء والإسمنت أو أنواع من الركام الحصى يعني، وفي عدة أنواع من الخرسانات، ففي منها اللينة، في منها العادية، وفي منها المسلحة. مثلا مثل شركتنا شركة أكزير بتستخدم أفضل مواد البناء، وهذا شيء أساسي. لازم أي بناء يكون في أفضل مواد ليتحمل نسبة معينة من الزلازل. مثل مشروعنا بيتحمل 7.5 على مقياس ريختر من الزلازل. رائع. بس الخرسانة اللينة شو بتقصد فيها أستاذ بلال؟ الخرسانة اللينة بتفرق عن الخرسانة العادية، هي بتنصب بمكان معين ما بتتحمل كثير وزن، عكس العادية بتتحمل أوزان معينة. والخرسانة المسلحة هي عبارة عن العواميد الأساسية للمشروع والحصيرة الأساسية اللي بتجي تحت المشروع. بالضبط. وطبعا هي اللي حتكون الخرسانة مع أسياخ الحديد. تمام. حتى هي الخرسانة إلى أنواع معينة، والحديد له نوع معين لحتى يتحمل أقصى درجة تحمل من الوزن ومن الضغط. تمام. تعد المواد الأولية المستعملة بعمليات البناء في تركيا من أهم المواد
حتى انها تصدر الى السوق الخارجي وطلع عليها طلب كثير كبير بالسوق الخارجي. حنحكي عن الاكساء الداخلي، الاكساء الداخلي بالمواد التركيه عندنا الرخام والارضيات الخشبيه. هنا طبعا صناعه تركيه، عم نحكي بامور مواد التدفئه، مواد الصحيه، مواد الكهربائيه، كمان بتميزوا بمتانتهم، بتميز حتى بجودتهم وديمومتهم. حنحكي على الاكساء الخارجي، عندنا الجرانيت المعالج الصناعي، حنحكي طبعا اللي بيتركب بالواجهات الخارجيه، هو معالج بشكل يحافظ على العزل ومقاوم للعوامل الهوائيه والمائيه. غير هيك عندنا كمان المواد اللي بتستعمل ببدايه الاعمال الانشائيه، هي المواد العزل ان كانت المائيه او الهوائيه، كمان تتميز بجودتها بشكل كثير كبير. طبعا الابنيه المقاومه للزلازل هي كانت من اهم الميزات لجذب المستثمرين الاجانب من الخارج لشراء العقارات. صارت العقارات فينا نقول انه صارت عقارات امنه. شو يعني مقاومه للزلازل؟ الدوله التركيه من بعد عام 2007 الزمت جميع شركات الانشاءات بوقت بدها تقدم رخصه للحصول على موافقه للانشاءات ان تكون مقدمه مواصفات مقاومه للزلازل تتحمل المبنى الى 7.5 ريختر. شو يعني 7.5 ريختر؟ يعني وقت تجي الهزه الارضيه تضرب المبنى المقاوم للزلازل ب 7.5 ريختر، بيتم انقاص هذا الحمل الى 3.5 ريختر، يعني تقريبا للنص. ما هي المواصفات اللي بتأخذ بعين الاعتبار عند تقديم الرخصه من اجل الحصول عليها تكون مقاومه للزلازل؟ طبعا لازم يتاخذ بعين الاعتبار التسطيح الافقي للمبنى بحيث يتحمل الاهتزاز من الداخل والخارج للمبنى، وايضا بيأخذ بعين الاعتبار التربه، نوع التربه اللي عم يطلع عليها هذا المبنى بحيث انه تتحمل للاوزان والاحمال داخل المبنى عند حدوث الزلزال. جميع المعلومات المقدمه في هذا الفيديو هي حصيله خبره سنوات، وجميع اعضاء فريق هومز اند بيوند مدربين ومؤهلين رسميا من قبل الدولة التركية لمزاولة المهنة. هيك بنكون وصلنا لنهاية رحلتنا لهذا اليوم. نتأمل أن تضلوا تتابعونا بحلقات قادمة لبرنامج Insights About Turkey. كان معكم ظافر العظم، شكرا كثير لكم.